بنتكلم على الموضوع كريتيكال جدا، موضوع خطر جدا، موضوع خطير بجد. بين الشخير وحدوث تلف في الشرايين السباتيه. عيان الشخير ده عيان كل الانف والاذن. انا ببقى عارف ان العيان ده هيخش يقول لي انا عندي مشكله شخير وعندي مشكله توقف في النفس، ارتفاع في ضغط الدم ومشاكل في القلب. فترات تغير الفصول دي فترات كارثيه. بينام ومش قادر يتنفس. اهلا بيك في عالم الجيوب الانفيه. الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن والحنجرة، دكتوراه واستشاري العلاج بالليزر جامعة القاهرة، زمالة الجمعية العالمية للشخير وأمراض النوم، زمالة الجمعية الأوروبية للشخير وأمراض النوم، أستاذ زائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. اهلا بكم. الحقيقه الكلام اللي هقوله النهارده دوت، خصوصا في فصل الشتاء، فصل السقعه اللي احنا فيه ده، هتضربوا الكلام ده في 10، هتضربوه في 1000، في كتير. ليه؟ لانه لما اجي اقول لك التهاب وانسداد الانف والتهاب الاغشيه المحيطه بها والشخير الناتج عن كده، وانا بكلمكم دلوقتي اساسا برضو مناخيري مش سالكه قوي، مقفوله شويه، واخد دور برد بقالي 3 اسابيع مش عايز يخف. ده بيؤدي الى مشاكل. الحقيقه انسداد الانف وحدوث الشخير او تاثر مجرى الهواء له اسباب كتيره، من ضمنها التهابات فيروسيه. الجيوب الانفيه اللي النهارده اكيد هنتكلم عنها، ده قصه كبيره جدا. ومرضى الجيوب الانفيه دول مرضى ايه؟ مرضى يعني مزمنين، وقصصهم وادويتهم يعني ادبيه، بيكتبوا مقالات عن معاناتهم. برضو اللحميج، حكايه اللحميات دي كمان والتهاباتها وزياده التهاباتها في فصل الشتاء، وتضخم الزوائد الانفيه واعوجاج الحاجز الانفي. وطبعا برضو انتوا عارفين ان الحمل، الستات الحوامل عندهم مشاكل، بيحصل انسداد في الانف، وممكن يزيد مشاكل الشخير ومشاكل التنفس عندهم في وقت الحمل. النهارده حوار مثير للغايه، لانه النهارده هنشوف الجيوب الانفيه والشخير، هنتكلم عنهم بالتفصيل، ودي مشاكل شائعه جدا في مصر. وهنشوف تجربه مهمه جدا مرت بموضوع الشخير ده بالتفصيل قبل وبعد عمليه مهمه جدا تصدت لهذه المشكله الطبيه العويصه. ضيفي العزيزين اسم كبير في عالم الجراحات، وخصوصا طبعا في هذا المجال، في مجال جراحات الانف والاذن والحنجره، ومجال متخصص سب سبيشاليتي، التخصص في التعامل مع حاله الشخير. هو ضيفي العزيز الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم. منورنا دكتور هشام بيه، منورنا وخطوه عزيزه. حبيبي دكتور ايمن، اهلا بيك. الله يبارك فيك. اسمح لي بقى ان انا ارحب بضيفك النهارده، اسم متميز، الاستاذ محمد الغدوري. طبعا الاسم الكبير في عالم التعليم، يعني رائد من رواد التعليم. منورنا دكتور. اهلا بيك يا دكتور، تحياتي والحمد لله على السلامه من بورسعيد. اهلا وسهلا يا فندم، شرفت بحضرتك. ربنا يخليك. استاذ محمد، يعني حاله مرت بالتجربه الخاصه بالشخير، لكن قبل ما اروح للاستاذ محمد، كلمني الاول دكتور هشام بيه عن الجيوب الانفيه، لانها انتشارها في المنطقه العربيه انتشار مخيف حقيقة. اولا حضرتك انا بشكر حضرتك، لان النهارده الحقيقه موضوع الجيوب الانفيه موضوع زي ما بيقولوا احنا بنتكلم في موضوع الساعه، موضوع الوقت، الشتاء والالتهابات الانف والبرد. الحقيقه الجيوب الانفيه من الحاجات اللي انا شايف اللي هي محتاجه ان هي تاخد وقفه من المعلومات الطبيه، لان كتير جدا من الناس بتيجي الحقيقه، مش عايز اقول كتير، 99% من المرضى يجي يقول لحضرتك انا عندي جيوب انفيه، وبعدين تكتشف ان ما فيش عنده اي علاقه بالمرض بتاعه بالجيوب الانفيه. فالنهارده احنا عايزين نحط 3-4 نقط وكم خط تحت الحاجات المهمه. نمره 1، الجيوب الانفيه. احنا عندنا في الجيوب الانفيه في الشخص الطبيعي او اي حد عندنا 8 جيوب انفيه، 4 في الناحيه اليمين و4 في الناحيه الشمال. الجيب الانفي ده ببساطه شديده جدا هو عباره عن حجره مغلقه ليها باب. الاربعه اللي على اليمين ولا الاربعه على الشمال؟ الاربعه ليهم فتحات على الانف، مهمه جدا، دي اول نقطه. 4 جيوب انفيه و4 فتحات على الانف. طيب هو السؤال، الجيب الانفي ده اللي الناس كلها قاعده تقول انا عندي جيوب انفيه، فايدته ايه وبيعمل ايه؟
الجيب الانفي ده اول حاجه لازم نعرفها، هو عباره عن حجره فيها هواء. سؤال، الهواء ده يعني ايه هواء يعني؟ الهواء ده هو الهواء الطبيعي اللي موجود حوالينا. يعني انا عايز اقول ان ضغط الهواء اللي جوه الجيب الانفي هو ضغط الهواء اللي موجود حوالينا اللي هو دوت. تمام كده؟ عشان كده فتحه الجيب الانفي اللي موجوده في الانف في منتهى الاهميه ان هذا الباب الصغير يبقى مفتوح، لان لو هذا الباب اتقفل هيحصل مشكله جوه الجيب الانفي، يتقفل الضغط يختلف. وهي دي المشكله الكبيره اللي بتحصل لاي حد يجي له دور برد، مناخيره تتقفل لاي سبب ما ويقول لك انا عندي جيوب انفيه. هو السؤال يعني ايه عندك جيوب انفيه؟ يعني عندك التهاب، ولا عندك ضغط مختلف، ولا عندك التهاب حاد، ولا التهاب مزمن؟ هنا الحقيقه دورنا ان احنا نبتدي نقول يعني ايه التهابات الجيوب الانفيه. الاسباب بتاعتها ايه؟ شوف حضرتك، كل اسباب التهابات الجيوب الانفيه نمره واحد وتحتها مليون خط انسداد في الانف، ونحط تحت انسداد الانف كل الاسباب اللي حضرتك عايز تقولها. يعني دور برد بسيط بشويه رشح بعطس ببرد يسد الجيب الانفي او فتحه او باب الجيب الانفي، يعمل لي ضغط مختلف. خلينا نتكلم كلام علمي بقى، ضغط مختلف جوه الجيب الانفي. لحميات، حاجز انفي، غضاريف، التهابات، حساسيه، اورام، كل حاجه تسد مجرى التنفس في الانف، تسد لي الباب الموصل للجيب الانفي، يعمل لي ضغط مختلف. خد بال حضرتك، انا قلت ضغط مختلف، ما قلتش التهابات، لان الضغط المختلف ده هو اللي كلنا بنبتدي نشتكي منه. ان اول ما يجي لي برد اقول ايه؟ انا دماغي تقيله، انا دماغي عندي صداع، انا دماغي مزنده مش قادر اوطي. يبقى الجيب الانفي او الضغط جوه الجيب الانفي ابتدى يختلف. طيب هل هنا انا اقدر اقول ان انا عندي التهابات في الجيوب الانفيه؟ يعني كل واحد جاله دور برد يقول انا عندي التهابات في الجيوب الانفيه؟ لا طبعا. عشان اقول عندي التهابات في الجيوب الانفيه، عندي لازم اقسمها حاجتين، يا التهاب حاد يا التهاب مزمن، والفرق بينهم سما وارض. التهاب حاد يعني جالي دور برد ما اتعالجتش منه، اهملت فيه، قعد اسبوع 2، ابتدى الجيب الانفي جوه الباب يتقفل، الضغط يختلف، يحصل شويه ارتشاح والتهابات. بقى هنا ببتدي نقول التهاب اهو، التهاب بسيط وارتشاح جوه الجيب الانفي، يبتدي نقدر نقول عندنا التهاب حاد في الجيب الانفي. اعراضه ايه؟ صداع، سده في الانف، وشويه مخاط موجودين في الحلق. علاجه ايه؟ بسيط جدا. علاج السبب، دور برد، دور مش عارف ايه، سده، شويه ادويه بسيطه، يومين 3 اسبوع بالكتير، الموضوع انتهى، والالتهاب البسيط اللي في الجيب الانفي انتهى. ايه العلاقه بين الشخير والجيوب الانفيه؟ العلاقه الحقيقه الشخير زي ما قلنا في الحلقات اللي قبل كده كلها، ان الشخير بيبدا من الانف. بمعنى ان اي انسداد في الانف، هو انا عندي فتحه تاني اقدر اتنفس منها غير الانف والفم. طب الانف اتسد، هعمل ايه؟ هفتح بقي. طب لما افتح بقي ده وانا صاحي مفيش مشكله، اديني فاتح بقي وباخد نفسي مفيش مشكله خالص. طب لو فتحت بقي وانا نايم، يبتدي الهواء يتحرك داخل وخارج الفم مع حركه الهواء اللي احنا شايفينها قدامنا، حركه الهواء مع حركه سقف الحلق، يبتدي صوت الشخير مع مشاكله ومع درجاته ومع الابجريدنج بتاعته بقى، ان هو يبتدي يعمل لي خنقه وشرقه ومشاكل الشخير كلها. استاذ محمد، بقى قصه مهمه جدا ومثيره. يعني انت رجل علم تعليم، قعدت عمرك كله في عالم التعليم، وده عالم كلام طول الوقت بتشرح، صح كلام؟ تمام. في اخر اليوم بتهيألي في ارهاق شديد جدا حصل على مستوى الانف، على مستوى طبعا الجيوب الانفيه، على مستوى الحلق كله، على مستوى اللارنكس اللي هي الحنجره. ده ولد حاله من حالات الشخير، صح كده؟ تمام. اولا تحياتي لحضرتك واسره البرنامج، والاستاذنا الدكتور العظيم استاذ هشام ابراهيم، اللي فعلا اعاد الحياه. مش بقول لحضرتك جمله، اعاد لي الحياه من اول وجديد. انا يمكن كنت بروح من الشغل تعبان، كنت بدي دروس، بروح مرهق، ما كنتش بحس بحالي حقيقي. سنين طويله
منذ 10 سنوات بالظبط بدات احس انسداد انف، اجي انام مش قادر اتنفس، نوم منقطع، النفس بيتقطع واحس كده ان انا نفسي اتقطع، مش قادر اقوم من النوم، بلغم في الحلق، موجود بلغم، مش قادر اخد نفسي، قايم كسلان، صداع شديد، انتفاخ في البطن، الام في العظم. اروح شويه لدكتور عظام، اروح شويه لدكتور انف واذن وحنجره، يقول لي ده التهاب في الجيوب الانفيه، وناس تانية تقول حساسيه، واستمر على العلاج المؤقت يومين 3، مش علاج، مجرد مسكنات. وبعدين استمر الحال، قعد يزداد سوءا سوءا، وانا مريض سكر اساسا. فجاه لقيت بقى عندي ضغط ارتفع بطريقه مش معقوله، نهجان، نوم بالليل ده يستحيل، بقى عندي فوبيا، مش قادر انام اتخنق، اقوم مش قادر، انسداد في الانف، انسداد في الحلق، التهاب على طول في الصباح، زوري مش قادر، الحلق مش قادر، اخد مسكنات، اخد مضادات حيويه، اخد علاج. قعدت 10 سنوات عايز اقول اتعالجت غلط، وزادت الحاله سوء. طبعا المدام بدات تقول لي صوت الشخير بدا يعلى، في شخير في الساعه او النص ساعه اللي انا بغمض عينيا فيها. اروح الشغل كسلان، اقعد على المكتب احس ان انا نمت، مش قادر، مش قادر اركب عربيتي كمان، هنام في العربيه وانا ماشي، هعمل حادثه، مش قادر. بقيت تخاف من السواقه. بقيت اخاف من السواقه. اركن العربيه، زمايلي طب ما بتجيش بالعربيه ليه؟ اقول لهم ده انا راكنها عند البيت، ده انا جاي ماشي، ده انا جاي كذا، مش قادر. لما اجي اسافر اي سفريه لازم اجيب سواق معايا، خلاص ما بقتش قادر. انقطاع تنفس بقى يلازمني باستمرار. السنه الاخيره دي مناخير انسداد كامل، مش قادر اتنفس، البق مقفول، بالليل يتقفل، اللهاه بتتمدد تقفل لي الحلق تماما. طب وبعدين اعمل لا ايه؟ ما شاء الله انت ذاكرت التشريح يعني وعرفت لا، بقى كل ما انا بقول الأجزاء. لحضرتك 10 سنوات بتعالج غلط، ما هو يعني مش عارف اعمل ايه. الحمد لله والشكر لله وبفضل استاذنا ودكتورنا العظيم دكتور هشام ابراهيم، من اول زياره قال لي 1 2 3 عندك اعوجاج في الحاجز الانفي. قلت له من الناحيه اليمين، قال لي لا من ناحيتين. اس شيب. بالظبط. اعوجاج زي حرف الاس، الاس. زي حرف الاس. قال لي الاعوجاج من الناحيه اليمين من الناحيه الشمال. وبعدين كشف على الحلق الفم، قال لي ده زورك فعلا مقفول 90%. انت بتنام ازاي، عايش ازاي؟ قلت له عشان كده انا لفيت وجيت للناس الثقه اللي انا شفت فعلا وتابعت العمليات بتاعته وتابعت لقاءاته مع حضرتك، ودخلت على الصفحه بتاعه المركز وقريت وشفت الحالات وشفت رحلاته في السودان وشفت العمليات بالنسبه له، يعني حاجه كده ما شاء الله. يعني عملت العمليه. هو قال لي طبعا في اعوجاج في الحاجز الانفي، وبعدين في عندك اللوز كمان ملتهبه، وعندك العضلات سقف الحلق في ارتخاء، واللهاه كمان. فطبعا قلت له طب ايه يا دكتور؟ قال لي ثق تماما ان العمليه هتجيب معاك نتيجه. عملت العمليه من شهر. مش هقطع كلام حضرتك. قلت له طب اديني كده، انا لسه برضو ما فيش يقين، اديني. قال لي طب تعمل التحاليل دي. حللت لقيت سكر عالي جدا والضغط عالي جدا. اتصلت بيه وعايز اوجه له شكر تاني، بيرد على التليفونات مباشرة، ودي نادرة في معظم الأطباء. تابعني لغاية لما السكر وصل ل 110 والضغط بقى 120 يمكن على 65، يعني حاجة مثالية. الدكاترة بتوعي ما كانوش مصدقين يعني ان انا السكر والضغط بقى كده. توكلت على الله بالظبط يوم 24/11
للدكتور، وطبعا طمني جدا المقابله والراحه النفسيه، وقال لي ان شاء الله ما تقلقش. ودخلت فعلا ما حسيتش باي شيء، في خلال ساعه زمن او اقل كنت فايق جدا، وقعدت ساعتين وروحت بورسعيد في نفس اليوم. وانا بقالي الوقت شهر بالظبط، هنقول اسبوع، حاسس ان انا طاير، حاسس ان يمكن 80% من الالام راحت. باكل كويس، بنام كويس جدا، كنتش بنام اكتر من ساعه ونص، ما عادش في انقطاع في التنفس، بدات الانف الاتنين يتفتحوا. والدكتور بقول له ده انا بقيت كويس، قال لي لسه متابعتك. عايز اقول كمان ان في خلال هذا الشهر اتصل بالدكتور يقول لي تعالى لي الحد، اتصل بيه تاني يقول لي تعالى بعد يومين. بقيت اروح له في خلال هذا الشهر اكتر من 8 مرات متابعه. يعني مش عايز اقول لحضرتك، واولويه خاصه للناس اللي عامله عمليه. فانا مهما قلت فعلا لا هقدر اشكر حضرتك أشكرك. ولا اشكر دكتورنا الدكتور هشام. طبعا الشخير شبه راح خالص، قطاع التنفس تمام، حسيت اني بقيت شاب ورجعت الحياه تاني، بعد ما كنت عايش بقى دور ان انا خرجت على المعاش بقالي سنه وعجزت والكلام ده وخلاص. الحمد لله. فعلا دبت الحياه، والحمد لله والشكر لله والشكر لحضراتكم. ومهما قلت الدكتور هشام من شكر وعرفان، هقول له جزاك الله خيرا، وان شاء الله في ميزان حسناتك اللي بتعمله. ضيفي العزيزين الاستاذ دكتور هشام ابراهيم، نورتني وشرفتني. وطبعا ضيفي العزيز الاستاذ محمد الغدواري، نورت. من سلامي طبعا لاهل بورسعيد الله يكرمك الكرام الذين حضرتك. نحبهم حبا كبيرا. شكرا وتحياتي لحضرتك والبرنامج المفيد والمثقف والصادق. اشكرك اشكرك شكرا فعلا يعني. اشكرك. خليكم دايما مع ناس الحمد. الحال المجهري عامل زي العماره، ما ينفعش اطلع بالعماره من غير اساس، والاساس هو فحص الزوج. انت بتجهز الزوجه في مركز حقن وعمالك تديها منشطات وتطلع بويضات كتير ومبسوط بالبويضات قوي دي اللي انت سحبتها، وتعالى بقى يوم العمليه الزوج لا حد شافه ولا بص عليه، اعمل تحليل. مفيش حيوانات منويه، هنجيب منين؟ الله ده التحليل مش عارف ايه، ده مش لاقيين حق. الله ما انت ما جهزتوش.